حازم، الطيارة طبعًا كل حد قُلنا إن في الفريق بيتخصص في حاجة معيّنة، بالضبط. الطيارة تفاصيلها عاملة إزاي؟ وزنها قد إيه؟ وكمان بتطير من غير طيار، اهم. وإزاي يعني وبتشيل أوزان تقيلة وفي إمم. نفس الوقت بremote control زي ما قالت غدير، اهم. احكِ لي بقى تفاصيل الطيارة هي بتاعتِك. الطيارة طولها طول الجناح إمم. نفسه 3.5 متر، وطول الطيارة نفسها جسم الطيارة 2.5 متر. يعني كبيرة مش صغيرة. هي كبيرة إمم. والفكرة بقى في الطيارة ديّة إنها بتشيل يعني أكتر من ضعف وزنها. إمم. هي وزنها وزن كstructure بس كخشب وكده، هي وزنها 8.5 كيلو. إمم. بتقدر تشيل لغاية 24 كيلو. إمم. يعني آآ أزيد من وزنها. أزيد من وزنها. إمم. هي الطيارة الفكرة فيها إنها كمان limited الpower الكهربا بس اللي في الطيارة ديّة 1000 واط بس، إمم. limited بال1000 واط. بتقدر إنها تشيل وزن عبارة عن حاجتين. الوزن اللي هي بتشيله عبارة إمم. عن كِوَر تنس. الكِوَر التنس دي بتمثل كأنها passengers أو رُكّاب في إمم. الطيارة، إمم. وكل كورة قصادها قطعة حديد. قطعة الحديد دي بوزنها؟ يعني مش بوزنها، هي إمم. أتقل منها شوية حوالي نُص باوند إمم. لكل كورة. فبيبقى مُجمل الوزن بيبقى زيادة بيبقى حوالي 15 كيلو مثلًا زيادة اهم. عن وزن عن الطيارة نفسها. وزن الطيارة. طيب تمام. هي أصلًا أنتم عملتوها الغرض منها إيه؟ عايز تنقل بيها إيه، تحط فيها إيه، أي حاجة تنقلها؟ هي الجميل في الطيارة ديّة إمم. إنها تقدر تستخدم في حاجات كتيرة جدًا. إمم. تقدر إنها مثلًا تشيل مثلًا كاميرات مثلًا وتصوّر محاصيل زراعية، إمم. وتشيل معدات تقدر إنها تanalyze مثلًا أو تفحص الأراضي ديّة وتصوّرها وتanalyze الdata دي وتبعتها آه. للمحطة بتاع على إمم. الأرض. تقدر إنها تشيل مثلًا مَيّة لو في حالة حرايق مثلًا، إمم. فتطفّي مثلًا حرايق على في مزارع أو في الأماكن اللي هي هيبقى صعب إمم. الوصول ليها بعربيات مطافي أو كده. تقدر مثلًا لو في مستشفى وعايزين ننقل دم مثلًا من مستشفى لمستشفى تانية بشكل بعيدة سريع بشكل سريع بدل وسهل ازدحام ورخيص جدًا. السيارات مثلًا، صح بالضبط. كده؟ طيب سؤالين اهم. معلش ممكن يكونوا اهم. متخصصين شوية، بس أنا حابة أفهمهم بشكل مُبسّط. الريموت ده باقدر أتحكم عن بُعد وآخر بُعد أو مدى للطيارة قد إيه، وبالفعل صورة الطيارة قدامنا على الشاشة. ده الهيكل ده الداخلي. صورة الdesign بتاعة الطيارة. ده الdesign الهيكل أوكي. الداخلي. هي عمارة معمولة من خشب بلسة، هو خشب خفيف جدًا، آه. بس بيشيل أوزان كبيرة يعني، آه. هو دي كلّها يعني هي معظمها أصلًا الجسم بتاعها من خشب. من خشب. خشب، وفي اللي هو العمود اللي بيثبّت الوزن الجناح قصدي، آه. معمول من ألمونيوم. ألومنيوم. إمم. طيب الارتفاع بقى، لحد قد إيه ارتفاع ممكن إنه أنا إمم. أتحكم بالريموت، وقد إيه سرعتها؟ هل هي سرعتها زي أكيد مش زي الطيارة طبعًا الحقيقية، بس بالضبط. سرعتها زي إيه؟ يعني قرّب هي لنا كده أولًا نسب. هي بتعتمد على نوع الريموت نفسه، فهو ممكن الريموت يتغيّر مش مشكلة، فده بيجيب range أكبر أو مسافة أكبر إمم. يعني. الطيارة نفسها بقى أقصى ارتفاع ليها بيبقى حوالي 10 متر، بس دي الطيارة بتاعتنا يعني هي ممكن طبعًا دي تتعدل. الحقيقية ها؟ دي الصورة دي الحقيقية دي حقيقية. دي من إمم. تجربة الطيران هنا. آه. أكتر آآ ارتفاع 10 متر. أكتر ارتفاع آه. 10 متر. سرعتها بيبقى حوالي 12 متر في الثانية. إمم. يعني سرعة عربية كده بس ماشية بالراحة يعني. إمم. فهو ده الغرض منها أصلًا. هي مش غرض منها إنها تمشي بسرعة أكتر من إنها غرض منها إنها تشيل وزن كبير جدًا. صحيح. و وبالفعل الطريق قدامها مفتوح، يعني هي ما يعني فيش ما فيش طيارات تانية إشارات بقى. بتزاحمها في الطريق.